اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء
موسم لي من السلب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من السلب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من السلب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من السلب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من السلب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من السلب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من السلب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من السلب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من السلب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من السلب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من السلب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من السلب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من السلب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من السلب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من السلب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء
اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسل لي من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء
اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء
اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء اللهم اغسلني من الذنب يا عظيم الرجاء يا عظيم الرجاء